وهو الذي ينجز بعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيا معشر المسلمين، قد سمعتم نبذة من الأحوال حول دين الإسلام. هو دين الله متين، هو الدين المبين، هو الدين الحق الذي أنزل الله سبحانه تبارك وتعالى تعليماته والهدايات التامة الكاملة. فيا للمسلمين، كما وضحنا ربنا الجليل في كتابه اللذيذ: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قد قام هذا الدين الذي بجهد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا، علما وعملا وخلقا، وشاع في البلدان في مشارق الأرض ومغاربها، وتأثرت الكون والإنسانية كلها من هذا الدين اللذيذ، وتقبلوا هذا الدين اللذيذ من أقطار العالم. فيا للمسلمين، أن نرجع إلى دين ربنا رجة قهرا، وأن نقيم هذا الدين اللذيذ، وأن ندمغ دين الباطل، وأن نظهره على سائر الأديان، كما هو من مقاصد بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. فما بال أحوال المسلمين لا يتناسب مع هذا الدين اللذيذ وأحكامه وامتثال أوامره. فيا للمسلمين أن يكون لهم قدوة لإقامة هذا الدين اللذيذ. كما قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. وفي الختام أستغفر الله تعالى لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله ارسله الله الى كافة للناس بشيرا ونذيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعدد من قال وقام، وصل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعدد من صلى وصام. وصلى الله على جميع الانبياء والمرسلين وسائر الصحابه والتابعين، وخصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين، وعلى راسهم على افضل الخلفاء بالتحقيق سيدنا ابي بكر الصديق، وعلى ثاني الخلفاء الذي كان رايه موافقا بالصدق والسلام سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ثالث الخلفاء ناشر القران وجامع القران سيدنا عثمان بن عفان، وعلى رابع الخلفاء اسد الله الغالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضوان الله عليهم اجمعين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجل منهم، واخذل من خذل وارض دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى على مولى عز وجل وتم واهم واعظم واكبر. سبحان الله. दाएं बाएं देखकर सबको पूरा करना।